السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله أصدقائي وأهلا وسهلا فيكم بقناتي المتواضعة. رفعت لكم اليوم مجموعة مؤثرات صوتية احترافية لتستخدموها في مونتاجكم وعمل فيديوهات احترافية. خلوكم معي ولنسمع الساوند افكت. إذا عجبتكم المؤثرات لا تنسوا عمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، ودعوة أصدقائكم المهتمين للإعجاب بالقناة. كان معكم آدم عربي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.